كما كتشوفوا دابا داخل الكلية ديال العلوم ديال اللي كاينه في تطوان، رغم الامطار، رغم القساوه ديال الجو، الناس خرجت كتحتج على التسريبات اللي وقعوا البارح داخل الفساد اللي وقع في هذه الكلية هذه. ولذلك كنستغرب انا المسؤولين ديال هذه المدينة هذه، وسواء ديال هذه المدينة ولا الوزراء اللي عندنا هنا مكلفين بعدا، انهم ما خرجوش بتاتا بشي تعليق ولا بشي حاجة مره، كانهم مستانسين بهذه الفضيحه. كما انني جبرت انا العديد ديال الطالبات اللي تعاطون هذه الظاهرة هذه، انا تعرفت عليهم داخل هذه الكلية هذه، كاين حسابات فيسبوكيه ديالهم. والطلبة هادو كينتظروا التصعيد ديال تيتمنح لهم الحقوق. ما يمكن شي واحد يدي 18 و 20 بواحد الظاهرة غير اخلاقية، يجي واحد خدام خدم على القراية ديالو، صدق ليه 3 4 ماشي. علاش؟ واش علاش نهضر بالضبط؟ وعلاش علاش واش علاش الحلقيه اللي كاينه دابا ولا حاليا حتى دابا قرروا الدراري غيكون مقاطعه في الاربعة، صافي. غتكون مقاطعه في الاربعة هنايا. صافي غتكون مقاطعه في الاربعة. دابا كاين مسيره كيخبروا الطلبة اللي قاريين باش في الاربعة يقاطعوا، ويمكن تكون موراها عاود شي مقاطعه اخرى اذا سمعنا اللي مازال مثلا كان. واش كاين شي وقفات احتجاجية اللي غتخرجوا فيها؟ حاليا باقي ما كاين والو، يقدر يكون من بعد. دابا حتى يخبروا الطلبة باش ملي تكون مقاطعه يكون كم كبير نقدروا نقرروا بها افضل احسن من دابا. بعض الشخصيات اللي كاين بعض الطلبة عرفوا بعض الطالبات، وكاين كتشوفوا الطلبة يتواصلوا مع اللي هكا الحساب الفيسبوك يعطيهم معلومات على الطالبات اخرين. عرفوا طالبات اخرين، وباقي غيتعلن داكشي. تحية.